عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خالد باللغة العربية إلى وزيرة التربية، سموها نورية بن غبريط، نورية بن غبريط رمعون، نعتذر. Bon، معك خالد من وهران، غادي يتلف لك الديوان. تلاميذ في الليسيات راهم يقروا بالسيديات، ويا بن غبريط راهم يدخلوك بالباكيات. سمحونا يا المعلمين غادي نبلعوا المؤسسات، نوريا بن غبريط دخلتها غي حكايات. هلالا ها مولاتي يا لالا، نوريا يا بن غبريط رمعون، فوق النون فتحة ولا سكون، سلمي على الويزة حنون، المؤسسات خصهم القدرون، رواحي عندي نديرلك قردون، يلي مخدومة كي البوكيمون، تلاميذ راهم يرقدوا في الكرتون، يا وانتي طالقة روحك في الشيراتون، مراكي فهمة فيها بولون، وال prof لازم له تزيديه مليون، وراكي مخالفة هذا القانون، فمك ديري له الكمون. وزيرة التربية بن غبريط نورية، اللغة العربية تهضريها جابونية. وزيرة التربية بن غبريط نورية، اللغة العربية تهضريها جابونية. والسؤال يقول نورية بن غبريط قولي لي على السيديات اللي عطيتيهم التلاميذ، est-ce que original ولا مقرافين، وقولي لي شحال عندك في ال compte اللي في la banque تاعك، شحال عندك دراهم في ال compte. من امام البنك تاع نوريه spécial خالد يهدي لكم هذه القصيدة، وجاوبيني على السؤال تاعي، والله يحفظك وبارك الله فيك.